السلام عليكم. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا بكلمك من سوريا شيخ. من سوريا؟ Yes، نعم. تفضل. شيخ، في شخص مر بحالة غضب بمشاكل أسرية، ويعني نتيجة المشاكل حلف على عدة أيامين، ومنهم وضع يده على المصحف إنه ما يعمل كذا وكذا، بكفارة اليمين هاي جميعها. معصية هيك كانت معصية ولا إيش؟ لا، حلف مثلا إنه ما بسافر، حلف إنه مثلا يكفر كفارة يمين، يكفر كفارة يمين واحدة عن واحدة.